بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. أهلا وسهلا بكم من جديد من قناة البدر في المون. إن شاء الله النهاردة هنتابع باقي حلقات سلسلة تصليح الساعات. النهاردة إن شاء الله هنكمل شرحنا، وهو الحلقة هتنص النهاردة على إن احنا إزاي نمسح الساعة قطعة قطعة. آخر حاجة أنت كنت ماسكها هو الشاسيه اللي هو متفرغ من جميع قطع الغيار كده، مفيهوش حاجة خالص. الشاسيه نظام المسح عبارة عن ان انت بتمسح كده، بتلبس نضارة في وشك كده وتشوف الاحجام الصغيرة اللي في الساعة، وبتمسح لو في اي رايش ركنة كده ولا كده بتمسحها، عشان في زيت بيبقى ناشف جامد كده، بحيث ان الايه ان كل حاجة تبقى تمام معاك 100%. دي طريقة المسح زي ما حضرتك شايف. احنا كده بنحاول ان احنا ننشف التختة كويس من البنزين عشان خاطر تبقى معاك تمام 100%. كده اطمنا على التختة، مسحناها كويس. بعد كده بتخش على التختة اللي هي بتاعة التروس نفسها. احنا كده بنمسح، واثناء المسح بنبص لو في حاجة مثلا زي خزنة تعبانة بنغيرها. تمسح وبتنشف في نفس الوقت. اهم حاجة بتاخد الحتجاي الاول. تمام. لو انت حاسس ان لسه فيه حمض بنزين، بتروح جاي ايه حطيتها في حاجه تجفها كده، تمتص اي حاجه زيت ناشف او اي حاجه معرجه هتمتصها. ده طبعا الشمبر. احنا اتفقنا ان له عدله في تركيبه عشان مش تنساها. احنا هنمسحه دلوقتي عشان نزيته بقى اثناء المسح. طريقه مسح اهو، محطوط في البنزين طبعا. هوريك اللي هيطلع منه دلوقتي. شايف حضرتك؟ ده مكان زيت ناشف قديم فيه، لازم يطلع عشان ينضف كويس، وهنزيته من جديد. احنا كده مسحناه وظبطناه كده اهو 100%. ولازم تكون عارف العدلة بتاعته. شايفين ده اللي احنا شرحناه قبل كده واحنا بنفكيه شرحناه. انا طبعا هنزيته اثناء شغلنا. هنسيبه دلوقتي لحد ما نخلص. هتمسك خزنة لو فيها اي حاجة من جوه كده بتمسحها. الترمبة كده نظيفة خالص 100% على الشغل خالص على طول. الغطا بتاع الترمبة اهو نفس شرح كده. انا عايز اطلع الساعة دي كأنها جاية من مصنع بالظبط. ده اسمه كليته على بعضه كده اسمه بالانس، لكن دي اسمها الطارة، وده اسم البندول، وده اسم الرقاص، وده السفرة. يعني كل شيء له اسم، ولكن هو احنا بنسميه على بعضه البالانس. ليه سميناه البالانس؟ لانه شامل مجموعة قطع غيار فيه. انت بتشيله كده اهو، ترفعه عن ايدك سنة، تفويله عشان تنشف فيه بعدلة. بتحاول ان انت ترفعه عن ايدك شوية، تبدأ تهويله شوية عشان خاطر لو فيها فارة وفي الناس تنشفه كويس. تمام. انا هحطه في المنديل كده عشان خاطر يمتص، بس بالراحة عشان ما تكسرش. كده احنا مسحناه. اوقات لما يكون فيه برضو معلومة عشان تبقى انت عارفها، ده لو بأوقات لو هو مثلا محمل زيت كتير عليه زيوت، ده البندول لطه زيوت ومسك زيوت، بتحاول انت تروح جاي فك السفرة دي خالص، وتفك
الطاره بالبندول كلها على بعضها، او تحط على بعضه في نشاره ناعمه بتاعت النجار عشان خاطر يمتص منها الزيت. طبعا ديت السوسته بتاعت الايه الاوتوماتيك، سوسته الاوتوماتيك. انا بحط على شغال على منديل عشان بمتص اي حاجه بنا ايه شغال عليها. دي التخته بتاعت ترس الوسط، بتسيب التروس دي لاخر حاجه خالص. تبقى طبعا تحافظ التروس دي بتاعت ايه، وانا فهمتك قبل كده، بس الترس ده بايظ. هقول لك بايظ ليه. الترس ده بتاع النتيجه، بيبقى فينا نظام زومبا محطوطه هنا، بتحجز اللفه بتاعت الايه الساعه بتاعت التاريخ، هي هنا واجعه مش موجوده اصلا، يبقى الترس ده نفسه كله هيتغير. تمام. ده ترس من الوسط، ترس الرميانه. خليك كده ايه يعني وانت شغال بتمسح، بتلبس العدسه وتبص كده، وتبص كده في التروس، بتشوف في الترس ده فيه عفار او اي حاجه. لو في عفار او اي حاجه بين التروس وبعضيها، بتحاول تفلجها كده بايه بموس شفره ناعم، وتسلك الموضوع يمشي الحال ماشي. تمام، ما فيهوش اي مشكله، خلاص يبقى انت مسحته تمام كده وهيشتغل معاك. بس انت بتطمن ان هو في ايه، لو في اي مشكله قبل ما تركب، لان دي مشكله بيقع فيها ناس كتير ومن غير ما يدقق في دقم التروس. ممكن يكون في حاجه رايشه بين التروس وبعضيها، بعد ما يقفل تلاقي الايه الساعه وقفت منه، وطبعا يرجع يفيك تاني. خصوصا ترمبة الزنبلك لما يكون فيها رايش في التروس بتاعتها، بتروح دماغك في الدنيا خالص. اي ترس فيه رايش في النص هيوقف الساعه، سواء كان حركاته تقيله او خفيفه. لو الترس لو معوج هيوقف الساعة، الترس لو فيه هو عفار بين التروس وبعضيها هيوقف الساعة، أي حاجة ريشة ناعمة هيوقف الساعة، فاحنا بنحرص من الموضوع دوت. تمام. أنا كده بصفي المسح كلها. تمام. دي هنسميها حلقة للمسح خاصة، ده الشاكوش. في ناس كتير لسه بادئة، معلش اللي بادئ دوت أو اللي لسه بيتعلم لازم يركز. هقول لك كل حلقة كده مرارا وتكرارا، لازم يركز في تنظيم طقم التروس، لانه لو نظم التروس عنده وحفظ شكله وعرف ده مكانه فين وده مكانه فين هيرتاح، مش هيلخبط حاجة، هيركب هيفك ويركب بسرعة وسهلة جدا، ويبقى هو حفظ كده تمام ما فيهوش اي مشكلة. تمام. تمام. احنا كنا بنشتغل شوية في الاخر في صمت، عشان ده كل حاجة مش لها لازم ان احنا نشرحها، معروفة يعني. كده احنا خلصنا المسح. بالنسبة للعلبة دي خلاص كده هنركنها على ناحية على جنب كده، ونبدأ بعد كده ان احنا نوري حضراتكم. بسم الله.
تمام. هنفرش كده المنديل ناعم خالص تحت شغلنا. ليه بفرش المنديل دوت؟ عشان خاطر انا هعمل فيه بيه. انا كده بحط على منديل وانزل على منديل تاني، عشان بعد كده انا هزيت. هنبدأ بعد كده ان احنا نزيت. تمام. تمام. كل حاجة واضحة قدام حضرتك. انا عايز بس تاخد الفكرة ازاي تنظف الساعة وتهتم بيها وما تستعجلش. الساعة هنا. تمام. الساعة قدام حضرتك اهي زي ما انت شايف، قطع غيار كلها متراكمة فوق بعضيها. مين هيجمع مين ومين هيلم مين ومين هيرتب مين. طبعا احنا لازم تكون انت واخد بالك من البداية انت ازاي فكيت وازاي مسحت وازاي وضعت الاجزاء دي على بعضيها، عشان خاطر بعد كده انت بدك تزيت الساعة. معانا الخزنة حطينا نقطة زيت اهي، هنا زيت، دي الزيت ده، وهنزيت بحاجة رفيعة كده، اي حاجة رفيعة، عود كبريت ناعم، اي حاجة يعني بوزة رفيعة كده بتزيت بيها الخزن. طبعا بيبقى فيه مزياتة والكلام ده كله، بس احنا بنسلك دلوقتي قدام حضرتك ديت نقطة زيت حطينا في الخزنة بتاعت البانس اهو. نقطة زيت موجودة فيها، نقطة زيت اهي ناعمة هنزيت بيها. نكتفي بهذا القدر من هذه الحلقة. انتظرونا في الحلقات القادمة ان شاء الله. نستكمل ان شاء الله تزييت الساعة وتجميع كل قطعة لوحديها، ونعرف برضو في ناس بتبقى في تسأل اسئلة كده، يعني برضو هي سهلة ولكن هي بالنسبة لهم عشان لسه بادئين فمش واخدين بالهم منها. هنجاوب على جميع الاسئلة ان شاء الله الحلقة الجاية، واحنا اثناء التزييت بنزيت الساعة هنجاوب على الاسئلة، وهنعرفكم برضو ايه فايدة كل ترس من ده، وايه فايدة كل قطعة غيار من ديت في الساعة شغلها ايه ووظيفتها ايه. يبقى هنبقى في تزييت وهنبقى في تجميع ان شاء الله الحلقة الجاية. انتظرونا. شكرا على حسن سماعكم لنا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.